معاهم. والسلام على رسول الله. إلى جا إلى جا سيدنا محمد. الصباح ديال الذبيحه. قلت لكم هما يلاه كيذبحوا. المهم هذا الصباح ما هضرتش معكم في الاول حيت عرفتوا شنو فيقوني، قال لي بابا نوضي نوضي الا باغا تصوري، راه حيت الصباح بكري هذا. قال لي نوضي الا باغا تصوري مع الحولي وهذا راه غادي نذبحوا. ايوا نط درت واحد العكره خشيتو في فمي بحال هكا صافي، ولحت عليا هذا القميص هذا وصافي وطلعت. ايوا صافي. دابا قلت لكم يلاه كيذبحوا وهذا شنو مازال صافي. راكم سمعتوا الزغاريت وصافي. دابا ذبحوا على السمية ديال ولدي. ايوا دابا صافي دابا حاضرين الجزار كيذبح. يلا خليكم معانا. دابا صافي غنهبط للدار نكمل نعاسي. عرفتوا واحد الناس حيت سهرني اياد بالليل، بعد غنعس. تما تيجاني مومي ما تجيت. So guys صافي سالاو الذبيحة وكزروه وكل شيء. دابا يلا وطيبوه، زعما داروا لنا كسكسو اليوم. او يلا جابوا لي حقي. يلا غادي نجلس دابا نتغدى. ايوا حقكم في الجنة. اش نقول لكم، داير سكسو بنين. انا اصلا كيعجبني سكسو، ماشي كيعجبني، جاني عليه الوحم. قلت لكم صافي. دابا وليت كناكلو، ما عرفتش غنبقى كناكل. المهم دابا عاجبني حاليا، عاجبني خصوصا ديال ماما كيحمقني. هذا طيبة عمتي ذوقه. بسم الله. بنين يعطيها الصحة. ايوا صافي دابا غناكل ان شاء الله ستو ونحل معكم الكادوات ديال نحل معكم ان شاء الله الكادوات اللي وصلوني. صافي. المهم الاغلبية وصلوني الفلوس، كادوات جاوني قلال، الاغلبية جابوا لي الفلوس. بابا عطاني فلوس، ماما عطاتني فلوس، وجابت لبيسه لولدي، جداتي الزربيه وجبت ليها الكونه هذه. المهم والما باقي غنوريكم في الفيديو. المهم زعما في اللقطة اللي من موراها فاش نكمل الماكلة. المهم دابا خلوني ن relax من الكسكسو ديالي. هانتوما على كسكسو باللحيمه والقريعه يا اختي. هانتوما حقكم في الجنة. واحد خوتنا هادو اللي كيصوروني قالوا لك سربي، ما عرفتش فين غاديين. المهم معكم الكادوات اللي جاوني للاياد. المهم غنبداو باول cadeau، هذا اللي جاني من ولد خالتي. خالتي، بسم الله. هذا حاجة عندي هي هاد الحلال، بحال كتحل شي عبده. المهم الاغلبية غادي يبان لكم كادوات قلال، ولكن شديت بزاف الفلوس، دينا المعقول. مانطا، وهذه جاني cadeau بحالها. لا. هي ماشي هضر الدين. ما تصور. الله يهدي ما يحب غير كيحرز رئيس المنتصر. ماما. لا غدر مولاي لا ما رتاحش. جات شدة كتهضر. لا لا لا. هي بطانية. ها هي صافي، ميرسي. هذه الصراحة والله ما عرفت شكون اللي جابها، هذه ما عرفتش، ماما اللي عرفتها. انت دير لي هذه البيتزا، بيتزا الشيبي. صافي، هذه كنظن حتى هي مانطا. المهم شديت المانطا كنظن، ولكن عندي واحد ال cadeau جاني واعر اصلا كنت محتاجاه، نوري لكم. حتى هي مانطا، المهم ولدي غيشبع المانطا. هذه ثقيلة. مانطا ديال النور ياكو. وهذه جابتها ليا اخت عبد الرحيم، حتى هي مانطا. المهم المانطا هي بطانية البلومارين ياكو. هذا ما عرفتش، هذا غيكون قلت واقيلا الفوطه ديال الدوش. قلت بحال هذه اللي مفرشه لي دابا، البطانيه بالمخده ديالها ياك. وهذه اللي كتشوفوا هنا جبتها لي جداتي، تصور روينه ولا صافي لا بلاش. هذه جابتها لي جداتي، وهذه بحالها، هذه بحالها صيفطتها ليا مرت ولد خالتي. هذه عاد كاينين جوج كادوات وحدين اخرين. هذه ديال عمتي حتى هي مانطا. المهم ماما عجبني اللون ديالها. والكادو اللي كنت محتاجه اصلا وكنتسنى غير زعما امتى ان شاء الله نصح ونشريه، هو هذا الحمال ديال الدراري الصغار. صافي هادو هما الكادوات، وجاني السكر والاغلبيه الفلوس. صافي قلت لكم صافي. وبالنسبة لماما خدات ليه البيصه وعطاتني فلوس، وجداتي خدات ليه الزربيه اللي كنت وريتكم déjà في ال vlog اللي فات، حتى هي خداتها لي. صافي هادو هما الكادوات اللي وصلوني. vlog فيديو خفيف ظريف، كنتمنى انه يعجبكم. ما تنساوش les likes، ما تنساوش les commentaires، ما تنساوش تشتركوا في القناة. وهذا الشيء اللي كان، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. bye bye. أطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تواخذنا إن نسينا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد.